الغلطة اللي يديروها أغلبية الأمهات في الدار كيحضروا البغرير تاعهم يجيهم معجن، ما يجيهمش متقوب هكذايا كيما في لا فيديو. علاش اشاك فوا يجيهم معجن؟ اليوم نمد لكم هاد لي زاستيوس كامل، ما عليكم غير تحتفظوا بها وتجربوا لي هاد الوصفة وتقولوا لي رايكم في التعليقات. الحاجة الأولى اللي نبازي لكم عليها اللي هي نوعية السميد، توجور خذوا نوعية السميد تكون جيدة. أنا استعملت سميد ماما رقيق كيما راكم تشوفوا، درت 3 كيسان يكونوا بومبي مع مغرفة كبيرة سكر، مغرفة كبيرة خميرة العجين، ربع مغرفة تاع خميرة كيميائية ما يعادل 5 غرامات. هنايا ديت 4 كيسان تاع الماء تانيك مع حبه تاع البيض، لازم ديروها باش تحسوا لا ديفيرونس، انا ماشي مداري نديرها. 4 مغرفه تاع الملح، نحركوا كلش برا ميكسر، نطيبوه في مقله كيما كنتو تشوفوا. لاستيوس الثانيه ديروا مغرفه صغيره تاع الخل. جربوا لي هذه الوصفه على بالي حتنجح لكم وتعجبكم. عليه